السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله جبت لكم اون غوسيت. كيما قلت لكم انا نحب لو ريسيكلاج، سي اون بو دير سا. ما نحب نرمي والو. كيما قلت لكم كي ندخل في لا كويزين حاجه اللي نصيبها نديرها اون غوسيت. فوالا، وامنوني باللي يجو بنان. شوفوا، باش نبدا لكم هنا قبل ما نقول لكم لانغريديون برينسيبال، نقول لكم باللي عندي كاوكاو افيلي. نتوما تحبوا ديروا امون، تحبوا ديروا واش تحبوا. عندي شويه لي نوا، سخنتهم غير هكا ابان في المقله وكسرتهم بيدي. عندي البنان، جو بريفير يكون لكم حوسوا لي طايب باش كي تقسموه وتدوروه ما يعذبكمش. فوالا، عندي شوكولا تارتيني، عندي كونفيتور دابريكو، عندي كونفيتور تاع بطاطا حلوه. كنت عطيتها لكم غوسيت وراه وقتها، وكيما يقولوا لي ريش ان فيبر، سورتو اللي عندهم البروبليم تاع الكولون. فوالا، وعندي السمن بيان سور. لانغريديون برينسيبال اللي هو التريد. كيما يقولوا هنايا في الغرب يقولوا له التريد ولا التختوخه ولا كل واحد كيفاش يقولوا. المهم هاي ليك اللي نديروه كيما نديرو مسمنه، سي لا ميم غوسيت. هذه اللي نطيبوها الورقه محلوله، فوالا، اللي ياكلوه بيان سور بالمرقه والدجاج والحميصه. انايا هادوما كي يبقاو دوك نوري لكم واش نديرهم. تجي حاجه بنينه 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 اي تري بريزونطابل. بيان سور كي يكون عندكم ان رون تقسموه هكا، تنحوا هذوك لي كات بو، وهام ديك لي 4 بو كي لا نقدروا نقولوا لهم هكا. شوفوا، اقسمتهم، لويتهم كاع لي شوت اللي بقاو وقسمتهم. دوك نوري لكم واش ندير بهم باش نقول لكم باللي حاجه ما تترمى في لا كويزين تاعكم. فوالا، بون كيما راكم تشوفوا انا بديت درت وحده. شوفوا اني نبدا هذه بالكونفيتور تاع لابريكو، ما تكثروش بزاف. وهذا شوفوا كيما نقولوا يبو رومبلاسي الديول. فوالا، ميم اللي تكون كيما نقولوا لي يسكنوا بعيد ولا يسكنوا في جهه وين ماشي كل يوم كاين ديول ما يصيبوش. ايبا هادية سافا فيغ لافير، فريمون سافا فيغ لافير. فوالا، باسكو ما يخفالكمش حنا كيما عارفين نديرو هكا مسمنه ولا نديرو داك الملوي ولا كي تقعد هكاك نقدروا ناكلوها، ما عارفين ناكلوها بالكونفيتور ولا بالشوكولا. دونك قلت بوركوا با واحد يدير هكا باش حاجه ما تقعد ما تترمى. هذايا الكونفيتور دابريكو نديرو له كاوكاوي فيلي باسكو على بالكم باللي يمشي معاه. كونفيتور دابريكو يمشي كاع مع المكسرات. فوالا فوالا، تلموا لي دو اكستريميتي هكا. فوالا، وتبداو تدوروا نورمال. فوالا فوالا، هنايا ما تسحقوا لا تلصقوهم لا والو، باسكو ومن بعد ندخلوهم في الفوق، نديروا لهم من الفوق ندهنوهم مليح مليح بالسمن. لازم السمن ماشي زبده. اللي ما عنده السمن يدير زيت اللي ما فيهش البنه بيان سور باش يقعد كروكون، باسكو الزبده ما تنساوش بلي فيها نسبه تاع ماء وما راناش حابين ومن بعد ينطلقوا. فوالا، دوكا واش ندير لكم تاع البطاطا حلوه. فوالا، هذه الكونفيتور تاع بطاطا حلوه تري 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 بون. فوالا، كيما قلت لكم اللي عنده البروبليم تاع الكولون، البطاطا حلوه لي تري ريش اون فيبر، تنقي كاع داك المصران. فوالا، وتعاون لا ديجيستيون كيما قال لك كاع من ليستوما وهبط. فوالا، الحاجه اللي خلقها ربي سبحانه كل حاجه بفايدتها. شوفوا هنا لي بانان تاوعنا راني بديت نقسمهم. شوفوا انا علاش قلت لكم ادوا الحبات اللي يكونوا شويه زعما طايبين طريين وقسموهم رقاق. فوالا، باش كي تلووا ما يعذبوكمش. فوالا فوالا، ديروهم هكا عشوائيا كيما تحبوا. فوالا فوالا فوالا،
هكا. هذه ما نديروا لهاش مكسرات، يسمى كيما الا تقدروا تسموا البطاطا حلوه نسموها فاكهه، سيك تسمى فاكهه في فاكهه. فوالا تغلقوها غير بشويه، خذوا وقتكم. فوالا فوالا هادو تقدروا ميم توجدوهم في الصباح ولا او مومون دو سيرفير كي تكونوا طيبوا في لاتاي تاعكم ولا قهوتكم، اشعلوا لي الفوغ عليهم، دهنوهم. دوك نوري لكم كيفاش ديروا لهم من الفوق، تجي حاجه بنينه روعه. وبيان سور كل يوم نقول لكم لازم المراه تاع الدار تكون حيليه. الا ما قلت لهمش بلي هذا تريد تسمى ورقه تاع التختوخه ما يعرفوش. فوالا فوالا نزيدو وحده. فوالا وانا عطيتكم هاد واش عندي في الدار لي كونفيتور ايتو. نتوما اللي عندكم كاع الحاجه حلوه اللي تعرفوها باللي تنتكل مع العجين كيما نقولوا ديروها. vous êtes libre كيما قلت لكم. لا كويزين سو ني با اون سيونس اكزاكت، ديروا كيما تحبوا. فوالا فوالا نغلق عليها. معليش تكون مقطعه ومن بعد vous allez camoufler. Voilà voilà voilà. Bon, le troisième modèle تاعنا شوفوا درناه بالشوكولا اتارتيني. فوالا ندير تاني لي بانان تاعنا. فوالا فوالا نقسم. فوالا دي بتيت رونديل هكا يكونوا فين، دو فين رونديل. فوالا فوالا نديروهم هكا. نديروا لهم شويه تاع لي نوا، على بالكم باللي الشوكولا يمشي مع المكسرات. فوالا فوالا ونزيدوا لهم شويه كاكاويط افيلي. فوالا ومن الفوق كيما قلت لكم ماشي حنعسلوهم بيان سور، يسمو فاس بيرميتر كل وحده نديروا لها لا ديكوراسيون اللي نحبوا. فوالا فوالا دوك نحطوها ونزيدوا واحده اخرى. فوالا ونكونوا درنا 3 موديل. الوغ شوفوا انايا راني كملتهم. ندير لهم من فوق السمن كيما قلت لكم، اللي ما عندوش السمن يدير الزيت. فوالا باسكو السمن يردهم بلو كروكون كي يطيبوا. فوالا انا فرشت لهم ان بابي كويسون كاع اونكا يصير الكونفيتور ولا ما يلصقوليش. فوالا انا هذه عطيتها لكم سي اون ريسيت، سي ان ريسيكلاج. فوالا باش ما نرموش الحاجه في الكوزينه، توجور حاجه كي تقعد لازم نخمو واش نديرو بها. فوالا فوالا ودركا انايا نوري لكم هادوك لي شوت تاوعي اللي قعدوا واش راح نزيد ندير بهم. فوالا هاد لي شوت تاعنا اللي قعدوا انا واش ندير لهم، ندير لهم شويه سمن. فوالا فوالا ندير شويه سمن
نخلطهم هكا. فوالا فوالا. واش ندير لهم؟ نزيد نفرشهم في هذا لو كوان اللي قعد لي. فوالا نسحقهم تاني يولوا شويه كروكون. فوالا ندير لكم هكا باش تشوفوا. فوالا فوالا. عندي هادوما تاع الكونفيتور، ولا كاع ندير لهم ان بتي بو دو سكر رو غير باش يعطيني هذيك القرمشه من الفوق. فوالا وراكم تشوفوا كاع الحلول راني ندير باسكو ماش حنعسل. فوالا فوالا دخلوهم. انا حنشعل غير من الفوق كي تشوفوهم ولاو بيان دوغي شابين. هادوما هادي كي تشوفوها تحمرت من الفوق زيدوا خلطوها كبيدكم باش كلشي يولي كروكون. فوالا ومن بعد نوريلكم كيفاش ديروا لا بتيت ديكوراسيون. الوغ شوفوا رانا ولينا لكم كيما يقولوا حاجه خفيف ظريف كيما قلت لكم بالورق تاع التختوخه ولا تاع التريد ولا الحاجه اللي كيما تحبوا تسموه. فوالا اللي يبقاو لكم. شوفوا شوفوا تري بريزونطابل كيما يقولوا تري بون. كلوه مع سمحوا لي لاتاي ولا قهوه حليب. فوالا تاع العشيه. هذه كيما قلت لكم بالشوكولا تارتيني، هذه بالبطاطا حلوه والبنان. فوالا يسمى كل وحده درت لها ديكوراسيون باش يبان واش فيها الداخل. وهذوما بيان سور بالكونفيتور دابريكو اي الكاكاوات فيلي. فوالا وهذوما اللي قلت لكم هذوك اللي درتهم. شوفوا كيما نقول لكم والله العظيم روعه كي تكونوا قاعدين كيما نقولوا تشوفوا التلفزيون ولا مام ولادكم اوليو باش ياكلوا شيبس اللي ما كوش عارفين باش مخدوم ياكلوا هذوما كيما يقولوا تقدروا تقولوا ان جور دو شيبس في ميزون. فوالا بهذوك لي شيت باش ما يترماوش. ديروا المكسرات ديروا لي فروي ديروا كيما تحبوا. وكي تجوا رايحين تاكلوا المومون دو سيرفير كثروا لهم الشوكولا يكون شو هكا. تحبوا اتارتيني تحبوا تاع لي طابليت دوبوه وديروا لهم. تحبوا بسكر غلاس كيما تحبوا. فوالا والمهم كيما يقولوا ما ترموش الحاجه اللي تكون في الدار. فوالا انا المهم ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الفكره اللي عطيتكم. على كل حال انا درتها لولادي وكلاوها وكل واحد لو غو تاعو بيان سور. واللي عجبو هاد العجبات وهاد لا بتيت فيديو تاع ريسيكلاج اللي نقدروا نقولوها يشترك في القناه يضغط على زر الجرس ان شاء الله باش يلحقوا غير جديد. ما تنساوش تدعموني بجيم كومونتير بوركوا با. عندي لاباج انستغرام عندي لاباج تاعي غاتو ديدو سور كوموند ولا عندي الفيسبوك تاعي انستغرام كوك ويت ديدو. فوالا الى الملتقى ان شاء الله avec d'autres recettes revisitées à ma façon. سلام.